بسم الله الرحمن الرحيم. هذه قصيدة لأخوي عيد سلام أبو صالح. أنا غبت عنهم مدة طويلة، يمكن شهرين ثلاثة، صارت عندي ظروف والحمد لله لحد الآن، والله إلى البارح ما أنت، بس الحمد لله إن شاء الله الصبر زين، وأنا مقدر ربك بيصير كل شيء ينتهي حتى العمر. ضبط عنا مرة مدة، مثل ما قلت مدة طويلة، حوالي شهرين ثلاثة، حين نتعلم عند الشيخ حمد الله ضبيان أبو ظاري، نتجمع ونستانس، وفقدوني، هم فقدوني وأنا فقدهم، غاليين عندي وأنا غالي عندهم، ما أدري. لكن أحيانا ظروف الإنسان الإنسان تحده، وأنا العياش بالذات، العياش لهم مكانة مين غيرهم عندي، حياتي كلها معهم، ما أصبر عنهم ولا يصبرون عني. والعياش اللي يمشي معهم ما يتلاهم، ما يصبر عنهم ابد. ميزتهم واجد بالطيب، ميزه واحده تكفيهم بس، اللي هي بيض القلوب. العياش لو تحوش انت وياه ابد ساعه ونسي الموضوع كله. بعض الناس يا منك كلمه زليت بها زله، 10 سنين تعفى وراك ما خلص. بيض قلوبهم يجذبني لهم حيل، ما عندهم حقد، ما عندهم حس، ما عندهم باختصار ديها ما بعياشي ما معرفت كلها اصلا. فلما جيتهم فرحوا كلهم. تبان الشباب يبون يسوون عشاء، لا تمالي ضيف، قالوا ابد والله فرحت البك ابو فيصل يوم جيت اللي اسوي عشاء. حسب ابو صالح سوى عشاء. فحسيت انا بحد غلط، كنت محتاج يعني الظروف اللي فيها كنت محتاجها حيل يعني. لمحة غلا هي الشغلة، مية أكل ولا الشغلة تقدير، ولا يعني تران نغليك إنسان يحس بك. فقلت لازم أردها أقل شيء بلمحة وفا، وأرجو أنها تعجب أبو صالح، تعجب ابن اسمعها وأخوانه، وأبو صالح وأخوانه حمولة طيبة أصلا، ما محتاجين يبقى أمدحهم ولا ما مدحتهم، الرجال معروفين وطيبين والله، لا ناقصهم ولا زايدهم، وكلنا نعرفهم. فلكن قلت ابرد لمحه ما حتوفى اقل شيء لابو صالح والربع. قلت سلام يا عيد ابو صالح، هلا وسهلا، وازكى التحيات لك بالورد لفيتها، عندي تعادل كنوز الارض لمحت غلا، شفت اجت من الطيب وحسيتها ابن سلامه ومن يرزق وحوش الفلا، من كنت ولا احد احبابي تحريتها، ما في عروقك بخيل ابدا ولهم بخلا كل، لكن تقدمت لربوعك ولميتها عنهم توكل، وهم لك عند اللزوم وكلا، عجلتها بالمطمة طيب ولهيتها، يعلني منك الشام الوفي ما خلا، لانها يشهد الله جت بتوقيتها، ما في عروقك بخيل ابدا ولهم بخلا، لكن تقدمت لربوعك ولميتها عنهم توكل، وهم لك عند اللزوم وكلا، عجلتها بالطمة طيب ولهيتها، يعلني منك الشام الوفي ما خلا، لانها يشهد الله جت بتوقيتها، وليه يا عيد العياش عندي ولا، وليه رجلي لهم يا ضقت سجيتها، على بياض القلوب بس سواد وعلى المرجلة والشرف والطيب ما شيت عياش، لي عند ميلات الزمان وكلا، ولا طلبت العفول ولا ترجيتها عياش، ترى الزمن حر لتبدي صلا، الارض تركت بهيبتها وطواغيتها، وليه يعيد العياش عندي ولا، وليه رجلي لهم يضقت سجيتها، على بيض القلوب فالسواد وعلى المرجلة والشرف والطيب ما شيتها عياش، لي عند ميلات الزمان وكلا، ولا طلبت العفول ولا ترجيتها عياش، ترى الزمن حرة لتبدي صلا، الأرض تركض بهيبتهم طواغيتها، يجي الديرة من فيها تجيني بلا، عنها ذلولي بلا تفكير شديتها، يعيد قلبي على العياش أبد ما سلا، أدلهبهم من هموم ايام عانيتها، خويتهم عمري اللي راح واللي تلا، قبلت كيف اعيش انسان خليتها، امنت يا خالقي بكتابك المنزله،
وانفاضت الروح معهم. قلت يا ليتها عملتهم طيب، نعم معاملة واعملة، يا كثر ما تهدم وزلات زليتها. خويتهم عمري اللي راح واللي تلا، قبيلت كيف اعيش ان كان خليتها. وما انت يا خالقي بكتابك المنزلة، انفضت الروح معهم. قلت يا ليتها عملتهم طيب، نعم معاملة واعملة، يا كثر ما تهدم وزلات زليتها. يا قفيت عنهم ذكرتك يا ابو فيصل هلا، ونزلهم رفرفت عيني ولديتها، ورجعت لوجيه معزود الزمان تغلى، وعقلتها عند عياشي وثنيتها. ما خبر عندي لهم يعيد ناس عدلة، انغبت عنهم مجلسهم تمنيتها. يقفيت عليهم ذكرتك يا ابو فيصل هلا، ونزلهم رفرفت عيني ولديتها، ورجعت لوجيه معدود السنين تغلى، وعقلتها عند عياشي وثنيتها. ما خبر عندي لهم يا عيد ناس عدلة، انغبت عليهم مجلسهم تمنيتها. حتى محل قاعهم عندي ربيع وكلا، لو يسموم وعواصف ما تعديتها. ترى المحبة تجي هاللون ولا فلا، ومحبتي عاد يخرب بيت ابو بيتها. يا جذبكم كل خلق الله عطتهم جلا، من شام يعرب المغربها لكويتها. ترى المحبة تجي هاللون ولا فلا، محبتي عاد يخرب بيت ابو بيتها. يا جذبكم كل خلق الله عطتهم جلا، من شام يعرب المغربها لكويتها. الله بلاكم من فيكم بلا وابتلى، الازبر ويا ابو صالح تبرويتها. يا اخو خرف طيب قر فعل ومجمله، رخصت غلط لا وربي ما تغريتها. اخوانك اللي معك بالطيب تقل زمله، دروسكم طيب تشرح في مواقيتها. مدارس الطيب اهلكم والرجال ذلله، وفعالكم جيت عددها ورحصيتها. يا اخو خلف طيب قول فعل ومجملة، رخصت غلط لا وربي ما تغليتها. وخوانك اللي معك بالطيب تقل زملة، ودروسكم طيب تشرح في مواقيتها. مدارس الطيب اهلكم والرجال ذلله، وفعالكم جيت عددها ولا حصيتها. بقول وحدة ومعية تبي تشهد ملا، يوم القصيدة نويت اصرف عفاريتها. ابو فهد الاسبيعي وتره مغلى، ست المفاتيح قلنا كيف سويتها. قال المواقف لنا كان العجاج انجلى، يا ابو فهد روسنا بالغيم سويتها. يمناك يا عقل يصبح زعيم جهلة، في ساعة شحة المدة وموديتها. بقول وحده معي تبي تشهد ملا، يوم القصيدة نويت اصرف عفاريتها. ابو فهد الاسبيعي موت رغم غلا، زدت المفاتيح قلنا كيف سويتها. قال المواقف لنا كان العجاج انجلى، يا ابو فهد روسنا بالغيم سويتها. يمناك يا عاقل يصبح زعيم جهلة، في ساعة شحة المدة ومديتها. يا عيد هذه من المندق اللي كربلة، واحدة من افعالكم كل سمع صيتها. لولا ان هذه مثل ما قلت لمحة غلا، هذيت مع شدتي للقاف فديتها. سلامتكم فرحانة بن زيلان بن هندي العنزي.